السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ امهات ديالنا يا كلشي بخير؟ خوتنا يا كلشي بخير؟ امور هانيه؟ نتمنى من الله يلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال وبالصحه والسلامة والرزق وباش ما تمنيتو يا ربي. هنا صباح الخير. بعدا راه بديت لكم من الصباح البنات، بديت لكم الفطور ديالنا المتواضع. هذا مكان وبرد ديالتين المسمنات، داكشي اللي قسم الله. بعد ما فطرنا خواتاتي جيت نسلق شي خضيره، غندير واحد غندير شوية د اللحم بالبرقوقه البنات، كتجي واعرة فتية وساهله وبسيطة، تسدي على الكوكوت. عرفتي هاد الغدا ما كامل حتى ربع ساعة وجد دغيا دغيا. هنا البنات البربه كنغسلها من التراب وكنحيد ليها الجدر صافي ونديرها في الكوكوت البنات دغيا، حيت الا قطعتوها ما كتجيش طرية مازال. والماء اللي سلقت فيها الخضرة بعد ما خليت الماء البنات حتى غلا عاد لحت الخضرة باش تبقى لينا طرية وتشد اللون ديالها وما تجيش سميتو ما تفتتش لينا الخضرة، ما تذوبش لنا الخضرة. المهم هنا خواتاتي الخيار ديالنا شوية د اللحمة البنات، هذاك ديال العنق ديال البارح، هذا ثاني عيد اخواتاتي. انا غير الصراحة ما كنشاركش معكم الحولي كامل واللحم وداكشي، حيت نراعيو الناس اخرين اللي ما معيدين. راكم عارفين هاد العيد راه اكثر يا ما معيد ما هذا، كنراعيو الناس اخرين وما غتستافدوا الصراحة من والو. نبدا نصور الحاولي وهذا ما راه قطعت اخواتاتي اللحم ودرت الصوصيط بوحدها، الكفتة بوحدها. المهم صايبتها غير في الدار، كلشي داكشي في الدار قدينا غير في الدار خواتاتي. القطبان بوحدو، كل حاجة بوحدها، ودرتو في الميكات ديالو. قسمت داكشي اللي قسم الله، داكشي اللي غنوليو نديرو يوميا هنا خواتاتي. ودرتها في الفريغو، درتها نهار العيد مازال قطعنا اللحم باش حيت عارفين راكم عارفين مع الصهد. هنا خواتاتي غندير اللحم بالبرقوق، درت البنات لي خرقوم غبرة، عشقه هاد الخرقوم غبرة، الراس ديال المعلقة ديال البزار، واحد 3 الثومات، 2 بصلات، درت سكنجبير نص عشقه صغيرة ديال سكنجبير، ورديتها البنات المرقه رديتها كاملة، ما الصراحة ما كنخليها لا تشحر لا والو، direct رديتها direct، يعني ما كنسد على الكوكوت وما كنخليها لا تشحر لا والو. هنا خواتاتي جمعوا كامل، انا ما كنشحر ما والو. هنا درت شوية د المشماش وشوية د البرقوق، درت ليه شوية د ليالا سميتو البنات، درت ليه شوية د القرفه، شوية د السكر، ها هما كيطيبوا. هنا خواتاتي بعد شوية د اللوز حمرتو شوية د الزيت. هنا سميتو البنات الدلاح باقي كان باقي هاد النص في الثلاجة، المهم قطعتو كامل حتى هو هكا، شوية د البرقوق، داكشي اللي قسم الله. نتغداو الغديوه ديالنا حيت غنخرجوا ان شاء الله، غنخرج البنات غنديكم معايا فيما مشيت غنديكم معايا. هاد المشماشه خواتاتي درت فيها شوية الكركاع لداخل. بالنسبة هذا عسلته بشوية شوية عشقه ديال العسل او شوية ديال السكر والقرفه باش سلقتهم، كيجيو واعرين ودايبين. وديك مليحيته البنات البرقوق وهاد المشماش درت فيه الزيتون حتى هو باش يتعسل، باش يبقى لينا كامل اللحم بالبرقوق على حقه وطريقه، وكلشي معسل كلشي طايب. هذا مكان. وهاد الطريقة اللي كندير ليها وشوية د القزبوره البنات يابس، عرفتي هاد والقرفه، عرفتي كي كندير ليها راه كتجي خطيرة هاد المريقه البنات، دغيا كتوجد. ها نتوما كندير البصله كندير وما كنشحرش البنات، انا ما كنشحرش اللحم بالبرقوق نهائيا، ولكن كتجي الدغميره واحد البنه اللي كلها عندك كيقول لك اختي واعرة الصراحة. وهنا البنات كنديروا على حسب قياسنا، على حسب كي قلت لكم راه كلشي مسافر على حسب داكشي اللي غناكلو، حيت الصراحة انا ما عزيزش عليا الاسراف وتخسر الماكلة، داكشي اللي غناكلو. هذا ما كان اخواتاتي. العشاء ثاني اللي قسم الله نتعشاو به. هنا درت البنات القرفه، درت فيها القرفه، خرقوم غبرة، القزبور، سكنجبير، الملحة، الزيت، عشقه ديال الزيت. المهم جات وسديت عليها النيشان، وبعد ما قربت البنات نطفي عليها درت لها شوية د السكر باش تجي لينا معسله، شوية ديال السكر على راس المعلقة تقريبا وما كاملش كاع، باش تجينا الدغميره ديال بصح. ولكن راه واعرة، واخا نعيا نشكر لكم هذا سميتو البنات، خايفة يجيكم الفيديو طويل، ما راه عرفتي واحد المريقه كي كتجي بالدغميره. وهاد اللوز بعد ما البنات قليتو في شوية الزيت شوية زوقت به وصافي، ولكن راه عرفتي كي كيجي واحد البنان ندير شوية الزجلان هذاك. هنا البنات غنمشيو نتغداو ان شاء الله بداكشي اللي قسم الله. هنا خواتاتي ها هو المريقه ديالنا، شوية د الشلاضه كي كتعرفوا، سلقت الخضيره، شوية د مايونيز، داكشي بسيط، يعني داكشي اللي غندير بلا تصوير ولا بلا تصوير، بالتصوير او بلا تصوير، داكشي بساطة كي كنقول لكم، حيت الله يحسن عوان الجميع. كاين اللي ما معيدش، خصنا نحسوا بعضياتنا والله يسهل على الجميع. هذا ما كان، ما كنبغيش نصور لكم داكشي اللي حاولي ولا نبين. مساكين ولا، حيت الله يحسن عوان. راكم عارفين هذا العام كاين اللي ما قدرش حيت الاثمنه طالعين، والله يحسن العوان للجميع. هذا ما كان اخواتاتي. هنا كنديروا المناضه ديالنا، الخبيزه تاع البنات، شوية شلاضه راه ضروري، راكم عارفين مع المعدة ما يمكنش تاكل اللحم بوحدو، ضروري انا كندخل الخضيره، ضروري الخضيره انا ضروري داخله في الماكلة ديالنا. وحيت غنخرج البنات غنضرب واحد الدويره في البحر وغنديكم معايا اختي فين ما مشيت، غنديكم غنخرجكم من هذا الروتين ومن الدار وهذا، وتمشيو معايا ومرحبا بكم. الا مشيتو حتى لهنا البنات ما تنساونيش ب les likes، les likes خوتي خواتاتي الامهات ديالنا، اللي جا ربي يسهل عليكم كاملين. ما تنساونيش ب les likes، كيساعد غير الفيديو يطلع يتشاف اكثر لا غير. الا جات على خاطركم، الا كاين ممكن، الله يجعل ربي يسهل عليكم كاملين. ايوا اختي ها هو الغدا ديالنا المتواضع، داكشي اللي بسيط. هنا لبست البنات هاد ال cape، كاين ال cape والفول تحت ديالو marron يا اختي، غير التصوير ما عطاتوش حقه. المهم والصك ديالي marron، والسبرديله راكم عارفين انا راه كنسوقها بالسبرديله اكثرية، ضروري انا مولفه السبرديله، الا ما لبستش السبرديله ناقصاني شي حاجة. هنا كنسد البيبان ديالي غنمشي يا اختي. هادشي اللي كنقول لكم، حاولوا تخلقوا السعادة، حاولوا تفرحوا في حياتكم، يعني ما كتوقفش حياتنا عند شخص كما بغى يكون. هادشي اللي كنحاول نوصل لكم. انا اختي السبرديله ديالي، اللبسه ديالي، الحمد لله. هنا البنات بعد ما سميتو غنمشي اختي نضرب بكم واحد الدويره في البحر، نمشي نبدل شوية الجو، نبدل الروتين، ونديكم معايا فين ما مشيت غنديكم معايا خواتاتي. هذا مكان، او مرحبا بكم معايا. وراه الحياة زوينة زوينة بزاف، راه حنا اللي كنخلقوا السعادة، راه ما عمر السعادة كتذوق علينا، حنا اللي كنعرفوا نخلقوا الجو، حنا اللي من والو. ماشي ضروري الماديات، ماشي ضروري يكون عندنا فلوس باش نخرجوا ولا هذا اللي يعني كما كان الحال، خلقي السعادة راسك. والحياة راه ما كتوقفش عند شخص كما بغى يكون، راه كان تزادنا بوحدنا وغنموتوا بوحدنا. هادشي اللي كنحاول نوصل لكم وصافي. هنا خواتاتي شاده الطريق، راه عندكم معايا، راه الجو زوين الصراحة، هنا واعر واعر واعر، الجو واعر صراحة. ها نتوما معايا ما تمشيو فين. ها هي اختي شاده الطريق، عندكم معايا البحر. البحر هذا لقاه ثاني عامر الناس وخارجين الناس وهذا، حيت الصراحة راه واخا هكاك راه خاوية شوية كازا، حيت الناس مسافرين، راه اغلبية مسافر، راه ماشي عامرة كازا ولا هذا، راه اغلبية الناس مسافرين. ولكن ماشي مشكل، هذا اللي قسم الله، راه كنعيشوا داكشي اللي قسم لينا الله، كنعيشوا الحياة كما باغيها لينا الله. غير حنا كنحاولوا نساعدوا ريوسنا، كنحاولوا نديروا السعادة ونخلقوا الجو ريوسنا. هذا ما كان اخواتاتي. وهنا شاده اختي الطريق، اختي دخلت من هنا كنختصر، ما دخلتش من الشارع الاخر، كنختصر باش نخرج للشارع الكبير. هذا ما كان. بالنسبة للبنات لهنا عندكم معايا هاد الطريقة تبان لكم، خرجوا معايا اختي من الجو ديال الدار والروتين وهذا. واش غدير راه اختكم، واش غدير هذا ما قسم الله، هادشي اللي كاين. وبالنسبة للبنات هنا بنات ما نلوموش راسنا نقولوا علاش وعلاش وعلاش، خصنا نطلقوا الحياة كما دارها لينا الله كما هذا، ما بقاوش نلوموا ريوسنا علاش كي كنا وعلاش كي هادي علاش. ديما تشوفي عمرك تشوفي اللور، ديما شوفي القدام، شوفي فين غادية، شوفي فين هذا، باش تكون عندك الراحة النفسانيه في الدماغ ديالك، ودير داكشي اللي مسلكك انتي، وتخرجي من ديك الروتين ديال الشقة وديال عرفتي. راه ملي خرجت وجيت راه حسيت براسي تبدلات على ديك الروينه ديال العيد، راكم عارفين نهار العيد مع قطعت اللحم وهذا ما ساليتش، ما خرجناش نهار العيد نهائيا. ثاني عيد هذا عاد ملي تغدينا اختي عاد شادين سميتو البحر. هاد الايام كاملين ان شاء الله يا ربي غنبدا نصور لكم خرجات، نولي نديكم معايا فين ما مشيت، نخرجكم شوية من الروتين ديال الدار. بالنسبة للبنات اللي ما مسافرين، ما الناس اكثرية سافروا، والصراحة راه واخا كنقول لكم راه الوحدة صعيبة وهذا، ولكن كنخلق الجو، يعني الحياة كتستمر، يعني الحياة ما كتوقفش عند شخص كما بغى يكون في حياتك، الحياة راه كتستمر. هذا ما كان البنات. وهنا اختي راه مشيت شاده طريق، راه البنات ضربه نص ساعة ديال سميتو، ماشي بزاف الصراحة، الله ماشي بزاف، نص ساعة ديال الطريق، نص ساعة ديال الطريق وحنا غاديين للبحر. وكنشكركم البنات على الفيديو اللي فات، كنشكركم بزاف بزاف على الفيديو اللي فات، على التفاعل ديالكم مع الفيديوهات ديالي. شكرا لخوتي خواتاتي، شكرا لكم بزاف، الله يجعل ربي يحفظكم. واللي صراحة الناس اللي كيكتبوا لي تعاليق، وخصوصيا البنات اللي كيكتبوا لي تعاليق، شكرا لكم بزاف، شكرا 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 بزاف. الصراحة الشكر قليل في حقكم، كتزيدوا تحفزوني باش ما نتراجعش، باش نزيد نعطيكم المزيد، نزيد نكمل معاكم، وكنعطيكم ديما الطاقة الايجابية. يعني الحياة ما كتوقفش، ديما الطاقة الايجابية. وبالنسبة للبنات الحاولي ما شاركت معكم كلشي، حيت الصراحة ما شاركت معكم زعما كيفاش سلقناه وكيفاش هذا ما كان، حيت البنات كنراعي اللي ما معيدش. هذا الشيء اللي كنبغي نوصل لكم، راه كاين الله يحسن العوان اللي ما معيدش، ويا ربي يا ربي يسهل على الجميع. هذا ما كان، حيت كاغلبيه دابا كيصور هاد الايام وكيبين اللحم ولكن حنا راه كنصاو ريوسنا، كنشوفوا غير راسنا، حنا ما كنشوفوش واحد اخر واش في استطاعته، واش عنده واش ما عندوش. يعني نحسوا ببعضياتنا، واللي عنده علاش ما يساعدش، اللي ما عنده علاش لا. باذن الله الا تيسرات ليا هاد القناة وسهل فيها الله، وبفضل ديالكم وبفضل الله سبحانه وتعالى، انا نبدا ندير بها الخير ان شاء الله. الا كتاب درتها في بالي بحال العيد، بحال اللي ما عندوش، بحال الا سهل ليا فيها الله على قد المستطاع يا ربي. هذه زعما النية ديالي، هذا الشيء اللي نويت في خاطري. الا بغى ليا الله، حنا غير كنحلموا وكنقولوا الا بغى لينا الله داكشي اللي قسم لينا الله راه كنعيشوه داكشي اللي هذا. انا غير هذا هو حلمي، ونتمنى من الله يحققوا ليا. الا وفقني الله في هذا سميتو، علاش ما نعيدش اللي ما عندوش، علاش من هنا لقدام على قد المستطاع. ما الصراحة الا سهل عليك الله علاش لا، واخا غير بشوية نعرفوا بعضياتنا، نحسوا بعضياتنا، راه الدنيا والو فايته. هذا ما كان. هادشي علاش اخوتي راه كاين اللي كيصوروا ويبينوا، ولكن راه خصنا الخرجات، وحنا كلينا هنا كلينا هنا، ما كنحسوش بعضياتنا. لهذا خوتي اللي كاين مع الاحترام للجميع، كاين اللي ما كيحسش بواحد اخر ويصوروا كلينا هنا مشينا هنا داكشي لا، يعني كنحسوا بعضياتنا، كنحسوا بلي ما عندوش. لهذا راه الله يحسن العوان مع هاد الغلا مع الوقت، راكم عارفين راه الله يحسن العوان. هادشي اللي نقدروا نقولوا لكم، الله يسهل على الجميع يا ربي. واللي في خاطرو شي حاجة الله يجعل ربي يسهل ليه فيها. وهنا خواتاتي قربت للبحر، انا كنستاسيوني هنا الفوق البنات، حيت لتحت كيكون الزحام الصراحة ما كتلقاش فين تبلاصي. هنا غنبلاص اخواتاتي، درت هاد الدراكه على الشمس، درت هاد الدراكه على الشمس اخواتاتي على حسب الزاج. المهم راه الزاج déjà تشقاق ليا شوية، ولكن راه شوية ماشي بزاف ما باينش. المهم هذا ما كان مع الشمس البنات. وهنا خواتاتي غنستاسيوني هنا، غنهبط معكم البحر قريب ليا دابا، هنا البحر ما بقاش ليا بزاف. ايوا اختي الحداقه، يا اختي الحداقه اش غتدير؟ كتحقق الساعة، كدير السعادة لراسك، ما كتسناش واحد اخر يخليك انت تكوني سعيدة. الا ما درتيش قيمة لراسك وعيشتي السعادة اللي بغيتي وعشتي الحياة اللي بغيتي، راه ما عمر شي واحد يجي يقول لك راه بقيتي فيا، راه خصك تخلقي الجو، خصك هذا. حيت النهار اللي تخصنا صحتنا، هنا واحد الهدوء يا البنات، راه النهار اللي تخصك صحتك عاد غتقولي الدنيا ما ساويه والو، ما ساويه حتى حاجة والو. ديك الايام اللي كنت كنتعصب فيه وكنتعذب فيه يا ريتني ترجع بيا الوقت اللور. هذا ما كان اخواتاتي، ديما نخلقوا الجو والسعادة ريوسنا. المهم اختي انا كندير شوية التصويرات ديالي يبقاو الذكرى ديال العيد. انا جالسة متصنطه العظام ديالي مع الهدوء، الراحة النفسانيه مع المواج، واحد الهدوء واحد الهدوء واحد الهدوء البنات. هنا راه 5 د العشية البنات، 5 غادي 6 هنايا، 5 مشينا يعني 6، 5 يعني 6. هنا جالسة اخواتاتي، ها هو راه جلست البنات تا جا الغروب ديال الشمس، ولكن واحد الهدوء، كانت الدنيا عامرة البنات، غير ما كنبغيش نشد الناس. ما راه جيت لهاد الجهة شوية خاوية، ما الجهة الاخرى عامرة. وهنا بالنسبة لهنا البنات، هنا واد مرزق البنات ما كيوصلوش الطوبيس، كيوصلوا غير الطوموبيلات، يعني العائلات اللي فيه العائلات، الناس محترمين. هذا ما كان اخواتاتي. وهنا كنتصور، ها هي نبان لكم جالسة مع كنتصنت العظام ديالي، وكنفكر اشنو خاصني، اشنو اللي انا خصني نديرو، اشنو باغية في الحياة، اشنو خصني في المستقبل، اشنو كنحلم نوصل ليه، اشنو فين غلط مع شي حد، فين خصني نتصالح مع شي حد. يعني كنجلس ملي كتجلسي مع راسك. هنا اخواتاتي غنطلع صافي، راه قرب البنات هنا المغرب. غنطلع اخواتاتي في حالاتي للدار. وحتى لهنا البنات سالا la vidéo ديالنا، نمشي نعمر واحد البراد ديال اتاي بداك الشيء اللي قسم الله. وحتى لهنا خواتاتي بسلامه عليكم، وما تنساونيش ب les likes les likes les likes les likes. الله يجعل ربي يسهل عليكم كاملين، وشكرا على المشاهدة ديالكم، ويا ربي نكون خفيفة على قلبكم يا ربي، وما يجيكمش الملل من الفيديو ديالي. وبسلامه عليكم الى الفيديو الجاي ان شاء الله.